السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ الفيديو ديال اليوم ان شاء الله من بيم غادي نشارك معكم العروض ديال اليوم الثلاثاء، عروض اللي هي جديدة ومتنوعة كيف العاده. ديما بيم كيفاجئنا بالجديد عنده، فخليكم معايا، زائد التخفيضات اللي غادي نشارك معكم اللي منزلينها اليوم. قبل نبداو الفيديو ديالنا دائما ما نساوش اننا نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وعلى بركة الله غادي نبداو في اول العروض، وهي الزيت ديال راويه اللي تبارك الله جابوا فيها 8 اطرو، يعني الحجم اللي هو كبير بالنسبة للناس هكا اللي هذا خاص غير القلي، بالنسبة لهكا يعني التحضيرات ديال رمضان، بزاف ديال الحويجات هكا اللي كنحتاجوهم هكا القلي، فهذه هي اللي تصلح لهم. بالنسبة للثمن ديالها فكتبقى 134 درهم. وبالنسبة لهاد الزيت هذه البنات للاشارة فراها جابوها قليله، يعني في اي كل بيم جابوا فيهم حبات اللي هما قلال، تقريبا شي 8 الحبات اولا 9 الحبات تقريبا، يعني راها ما كثيراش بزاف. يعني الناس اللي بغاوها يمشيو لاقرب بيم، يتوجهوا لاقرب بيم وياخذوها. كاين حتى هذا الزيت حتى هو ديال هاله اللي عاد جابوه اللي فيه 2 اطرو والثمن ديالو تيبقى 38، حتى هو الزيت اللي القالي 38 درهم. وبحال هاد العروض هذه تبارك الله راه كياخذوها الناس، يعني كيتجيهم هكا اثمنه اللي شوية رخيصة كياخذوها هكا بحسب القلي. اما بالنسبة للتمر فكاين عندنا هاد التمر هذا اللي الوزن ديالو 2 كيلو، وتبارك الله كيبان التمر اللي هو زوين. بالنسبة للثمن ديالو فمخلينهم 75 درهم. وفي فيديوهات سابقه راني شاركت معكم بزاف هكا ديال الانواع ديال التمر اللي منزل بيه، فحاليا دابا لقيت هذا جديد فشديته معكم. وكنتمنى من الاخوات ولا الاخوان كاع اللي مجرب شي حاجة يخلينا في التعليق، لان فعلا كنستافدوا من التعاليق ديالكم. اما بالنسبة للطون فجابوا هاد الطاس هذا اللي راه تبارك الله راه كبير، الوزن ديالو كيلو و700 غرام ديال الطونه هكا، كيجي بالزيت النباتية اللي الثمن ديالو مخلينو ب 125 درهم. ومازال مفاجآت وعروض اللي هي غزاله، فخليكم معايا ما تمشيو فين. غادي نبقاو في اطار الطون. كاين هذا الطون هذا، ولكن هذا البنات غير سمحوا لي لانني غلطت فيه، هذا ماشي هذا هو اللي فيه البرومو، الطون ديال ماريو، لانني حتى جيت كنشوف هكا اللائحة عاد كنلقى ان مكتوب ماريو. المهم ماشي هذا البنات، هذا غير غلطت فيه. بالنسبة للطون ديال ماريو من بعد ما كان داير 43 درهم، دابا حاليا راه داير 38.95 سنتيم. ماريو البنات كنأكد عليها، ها هو غنرجع نشدو معكم اللي هو هذا. وهاد الطون ديال ماريو راه زوين البنات، بالنسبة هكا تستغلوا الفرصة، بالنسبة لهكا كنبغيو هكا نعمروا بهم مملحات فخذوه من حد البرومو كاين. غادي نشارك معكم حتى هاد ال pack هذا اللي جايبين. بالنسبة لهاد ال pack فيه هاد الباكيه ديال الخماره ديال الحلوى، وباكيه ديال ال vanille، وباكيه ديال الكاكاو مر، وزايدين معاهم هاد ال flan idéal او الرايب اللي كيبقى هديه، كيجي ديال ال vanille اللي الثمن ديالو كيبقى 16 درهم ونص. صراحة هاد العرض زوين، حسبوها البنات، يعني راه هذيك ديال الكاكاو راها كتكون زايدة في الثمن على ال vanille وعلى الخماره ديال الحلوى. غادي نشارك معكم حتى هاد ال confiture ديال الدينار اللي كيجي هكا ديال المشماش. بالنسبة لهاد القرعة ديال الزاج فيها الوزن ديالها 700 غرام، والثمن ديالها تيبقى 16 درهم. وبزاف ديال الاخوات كاينين اللي كيقولوا زوين، وكاين اللي يعني الاراء كتبقى مختلفة. بالنسبة لهذا الفخوماج، هاد الشرائح ديال الفخوماج اللي كتجي هكا ال sachet اللي هي صغيرة فيها 12 حبه، فيها هنا 3 ديال الاختيارات، كاين هذا الازرق هذا، وكاين هذا اللي عنده البلاستيكه ديالو حمراء، وكاين اللي عنده البلاستيكه ديالو orange. بالنسبة للثمن ديالها كيبقى 15 درهم. هادو 3 ديال الاختيارات اللي كاينين حتى هما من ضمن العروض ديال يوم 3. وكنقول لكم الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساونيش ب les likes، الله يجازيكم بالخير، هكا باش كتزيدوا تشجعوني وتشجعوا الفيديو هكا باش يقترحوا اليوتيوب على ناس جداد. غادي نشارك معكم حتى هذا الجبن هذا اللي الثمن ديالو كيبقى 13 درهم. بالنسبة لهادو كاملين عروض اللي هما جداد. وكاين هاد دبس التمر، هاد القرعة هادي كيجي فيها هاد السائل اللي الثمن ديالها تتبقى 18 درهم. غادي نرجعوا هنا بالنسبة للفخوماج، عندنا هاد الفخوماج هذا اللي كيكونوا متخلطين فيه هكا 4 ديال الانواع، كيكون هكا يعني محكوك مقاد، الثمن ديالو اللي هو 16 درهم. وغادي ندوزو للتخفيضات اللي دايرين اليوم الثلاث. عندنا هاد السلومي ديال لحم البقر اللي كيجيو هاد الشرائح هادو فيه 5 ديال الشرائح، اللي الثمن ديالهم من بعد ما كان 13 درهم دابا راه مخلينو ب10 دراهم، ناقصين فيه 2 ديال الدراهم. كاين حتى هاد jambon ديال حتى هو ديال لحم البقر، حتى هو كيجي هكا شرائح. ودائما بقاو تلاحظوا التاريخ، الا كنتو يعني بغيتو تحتفظوا به هكا لمدة طويلة يعني بقاو تشوفوا التاريخ. بالنسبة للثمن ديال هذا كان 12 درهم، دابا حاليا داير 9 دراهم. كاين حتى هاد البودره ديال اللوز اللي فيها حتى هي واحد البرومو. بالنسبة لهاد الطاسه هذه فيها 100 غرام. من بعد ما كانت دايرة 17 درهم ونص، دابا دايرة 13 درهم ونص. وكاين برومو حتى في les capsules ديال القهوة ديال سمر. هنا راه كاينين 3 ديال الاختيارات، كاين هاد الموف وكاينه هذيك الكحله وكاينه الزرقاء. بالنسبة لهاد les capsules هادو فيها 10، هاد الباكيه هادي كيبقاو فيها 10 ديال les capsules. الناس اللي كتاخذها تغتنم الفرصة وتوجه لاقرب بيم. بالنسبة للثمن ديالها من بعد ما كانت دايرة 34 درهم اونص، دابا حاليا دايرة 26 درهم. وكيف ما قلت لكم فيها 3 ديال الاختيارات، يعني كل واحد واشنو كيفضل. غادي نشارك معكم هذا ال pack اللي كان تا هو من ضمن العروض ديال اليوم 3. هذا ال pack ديال هكا دانون اولا ديال الشرقي، كيجيو هنايا 4 ديال الحبات. بالنسبة لهذا الياغورت هذا الثمن ديالو يعني بربعه بهم كيمشيو ب 8 دراهم اونص. وكاين هنا عندنا هنايا حتى الزبدة ديال عالية اللي كيجي هذا العرض هذا فيه جوج ديال الحبات. شكروها البنات صراحة بزاف هاد الزبدة ديال عالية، وحتى الثمن ديالها يعني شوية مختلف على الاثمنه الاخرى لان شوية الثمن ديالو مرتفع. بالنسبة لهذا كيبقى 45 درهم. غادي نشارك معكم هاد الكيسان هادو اللي حمقوني زوينين. كاين هاد ال pack هذا اللي كيجيو فيه 6 ديال الكيسان هكا ديال اتاي، زوينين فنين، الزاج ديالهم مضوبل وحتى الشكل ديالهم زوين. غادي نحط لكم هنا باش تشوفوا باش تكون الصورة عندكم واضحة. بالنسبة للثمن هادو كيف ما قلت لكم الباكيه فيهم 6 الكيسان كيبقاو 18 درهم. كاين حتى هاد العرض هذا ديال المناديل الكوزينة، هاد العرض اللي كيجيو فيه 3 ديال الساشيات اللي كيبقى ب 30 درهم. ونرجعوا للبرومو اللي مازال مستمر اللي هو هاد البخاخ هذا اللي من بعد ما كان داير 85 درهم دابا حاليا رجعوه ل 60 درهم. كان في جوج ديال الالوان، كان في هاد اللون الاسود واللون الازرق، دابا حاليا لقيت غير هاد اللون هذا. واخر حاجة غادي نشارك معكم هما هاد اللعيبات هادو ديال القطوط، حتى هما اللي منزلين فيهم الثمن. كاين في هاد جوج ديال اللوينات، كاين هاد ال rose وكاين داك الخضيضر. من بعد ما كان داير 20 درهم دابا حاليا نزلوهم ل 15 درهم. وهنايا كيوصل الفيديو النهاية ديالو. كنقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة ديالكم، واللي ما مشتركش في القناة كنتمنى انه يشترك فيها. نهاركم مبروك.